ولك تفي على هيك حكومة، حاملين مقصات وماكينات وشفرات وطالعين على السويد تعملوا فيها زلم، اخذين عم تحلقوا شوارب المشايخ. يا عيب الشوم عليكم، لك وين الزلم؟ لك وين حماة الوطن؟ انتو حماة، انتو ما قدرانين تحموا عارضكم عرضكم وسبوا لكم اياه، بدكم تحموا لنا الوطن. يا عيب الشوم عليكم بس، وحياة الله قلبتوا مسخرة قدام العالم. حكومة فاشلة، خلصتوا من العلوية ومن المسيحية، بلشتوا هلا بالدروز. والله العظيم ما حتسلموا منا، ما حدا رح يوقف معكم ولا رح تدوم هالحكومة، صدقوني. بعد في هيك بعد حركة حركتين بتلاقوا الشعب السوري العربي السوري وقف ضدكم، لأنه عن جد انتو بجم عالم بلا أخلاق. قد ما حكينا عنكم ما بيكفي، يعني شوهتوا صورة شيء اسمه سوريا قدام العالم، صرنا نستحي نقول نحن سوريين. اخواتي الدروز الله يحميكم قلبا وقالبا معكم، مسيحية علوية دروز شيعة وسنة كلياتنا معكم. لا تفكروا هدول الجماعة اللي جايين على عندكم بيمثلوا السنة، اصلا السنة متبريين منهم. هدول حكومة دواعش، هدول مرتزقة مدفع لهم مصاري لحتى يعملوا هالاعمال، وبيجوا بيقولوا لكم مو هن اللي حرقوا الكنيسة ومو مو هن اللي فجروا الكنيسة. كذابين كلياتهم هن، وبدهم يحطوا الحق عليكم لحتى يطلعوكم انتم على اساس مع الازرق ومع الازرق. انتم قاعدين ببيوتكم وهن تعرضوا لكم انتم.